قالوا عني بعض الناس شعر بنظمي يتهور، واقول الكلمة بس همي اطلع مني الحرة. قالوا بالاهل ما تحس وانت ابنهم الاكبر، خفف لهجتك بالقول لا تركض ورا الشهرة. عندك زوجة يا شاعر ويا رادود، مو خايف يجي محضر وتروح وتنحكم كم عام وكل شي تالي تخسرة؟ وشنه البخسرة يا ناس بعد هدك الستر والشر، بعد هدك الحرم بالبيت، بعد ذوق القلب قهرة. جر اختي امام الناس وضربها بابشع المنظر، شنه الباقي يا ناسي ما اصبح في هالثورة؟ منظر حج عيسى الصار وراسه بطلقة يتفجر، وابن فرحان شفتونه مت من شفته بس نظرة. كم من منظر يمر في البال، بدنه منه يتقشعر، ولا زال الظلم لليوم وقتل هالناس في كثرة. رجعوا بس قبل عامين سنة 2011 ذكرى وضربة الدوار، ذكروا مجزرة سترة، ذكروا السلب وقطع الرزق، منه المنة متضرر؟ ذبحوا منه الشبان لا واحد ولا عشرة. عيدوا الذكرى في بوحميد، عيدوا المنظر الأعسر، رايح للعدو بسلمة وفاتح بالثأر صدرة. قنعوني وفهموني هل في روحة تتهور؟ لو لجل الوطن والدين أرخص نفسه عمره، موطن يذبح الظلام رايد شعبه يتقهقر، ويحمل هالوطن أزهار وقطفوا منه كم زهرة. هان اللي انذبح غدر خسر عمره من العسكر، وربح جنة عدن والناس في كل محفل ذكرى، في تأبين البضا الدهور وذكرى بينا تتكرر. شهيد الدين والموطن يخلد والزمن أدرى، هان الغالة الأرجاس شوفوا لحظة تصور، ذنب طالع من البيت وما باله إلى الزمرة. ويلي قاعد في بيتك وخايف بس يجيك الضر، قاعد يا حبيبي قوم تطلع بالثأر برة. مو بس تنتقد فلان لجلك بالعزم يثأر، يا أخي اذكر أبو فاقد إله شبان بالحسرة. خذ من كل طفل صرخة وناظر له إذا يزأر، وخذ نسوتنا في الإيثار، وخذ منك البطل عبرة. مو بس تنصح خفف وتردعني إذا أظهر، وانت ساكت بحقك وتحبط للشعب نصرة. هي جت على الشعر والقول وعقابي أحضر بمغفر، اللي بيصير خلي يصير، بطلب حقي كل مرة. ناس تذبحت من ناس ومساجين بظلم تكثر، ومصابين ومظلومين وجوروا يا عظم كبرى. لو قادوني بالذلة لا بندم ولا تعذر، وكلنا على العهد نبقى ودولتنا ترى حرة. بنبقى بخط علي الكرار ونبقى بخط ابو الاكبر، ومدام احنا بخطاه نسير لازم تنجح الثورة. صلوا على محمد وآل محمد. في الحقيقة تم الترتيب بسرعة، فكان عندي هذه القصيدة ألقيتها في تشييع الشهيد السعيد المصور أحمد إسماعيل، فأحببت أن أعيدها إليكم، بس لو تساعدوني بالجواب وثلاث دقات بارك الله فيكم. عهدا يا شهيد، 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 بارك الله. عهدا يا، عهدا يا شهيد، عهدا يا، قد غدرت رصاصة الكفار والعبيد، واتجهت لمنحر تقطع الوريد. يا أمنا لا تحزني فقلبنا حديد، شاء الإله أن يرى شهيدنا شهيد. فمن ترى لقتلنا يا شعب مستفيد، غير الذي يبغضنا وذبح العديد.
يزيد وبالسياط فوقنا بفنه يجيد. فمات من مات ولكن اسمه شهيد. عهدا يا شهيد، عهدا يا شهيد، عهدا يا شهيد، عهدا يا شهيد، عهدا عهدا يا شهيد، عهدا يا شهيد، عهدا يا شهيد. إيه مضرج بكل يوم دمه يزيد، سقى ترابنا ثباتا واعتلى النشيد. الشعب الشعب تراه ماذا هو يريد، حقا وثأرا يطفئه من حرقة الشهيد. فكلما نقتل زاد مطلب جديد، وللحسين ثورة لنصرها نعيد. ونخرس الشمر ونفني سطوة اليزيد، وكلنا نسمو كما سما لنا الشهيد. عهدا يا شهيد، عهدا يا شهيد، عهدا يا شهيد، عهدا يا بارك الله. عهدا يا عهدا يا شهيد، عهدا يا شهيد. لا تحزنوا جميعا لمصابه الشديد، فها هو دمه قد أذاب الجليد. بنصره قد أصبح حقا هو سعيد. قل لكل الطغاة قل للرشيد، ثأر لنا ثأر لكم عنه لن نحيد. صمودنا انتصار وثباتنا أكيد. القصة من عاشر ها هي ذي تعيد، كي نقف بحدة نغير الوعيد. عهدا يا شهيد، عهدا يا شهيد، عهدا يا شهيد، عهدا يا شهيد، عهدا يا عهدا يا شهيد، عهدا يا شهيد، عهدا يا شهيد. وكما نعاهد الشهداء فلنرفع هذا الشعار ونكرره في هذه الليلة، بالروح بالدم نفديك يا شهيد.